السلام عليكم متابعين الكرام، شلونكم؟ شخباركم؟ اتمنى الكل بخير وصحة وسلامة ان شاء الله. متباركين بولادات اقمار كربلاء وابطال كربلاء، متباركين بولادة شعبان من ثالث يوم شعبان، ولادة الإمام الحسين عليه السلام وزكريا عليه السلام وأبو الفضل العباس سلام الله عليه والسجاد. وإن شاء الله هذا الشهر كله أفراح ومناسبات، ينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية. طبعا سويت الزردة هاي نوعين، أو العفو لونين سويتها، سويت البيضة بالحليب والصفرة، يعني بس ضفت لها اللون بمناسبة ولادة أهل البيت سلام الله عليهم. كتبت الحسين، كتبت العباس، وكتبت السجاد، والله يتقبل من عندنا ومن عندكم صالح الأعمال، وإن شاء الله ينطينا مرادنا ومرادكم، وإن شاء الله يا ربي يفرحنا بدخول الطلاب للبكالوريا إن شاء الله بحق محمد وآل محمد. هسه أكيد ورا ما نوزع الزردة، شو تقولون بنات؟ وين راح أروح أو إيش راح أسوي؟ يلا خليكم ويا الفيديو وأنتم راح تعرفون راح إيش راح أسوي. امشونا يلا الكربلاء امشونا، يما ابو فاضل صفقة سمعونا. يلا الكربلاء امشونا، يما ابو فاضل صفقة سمعونا. مولد المهدي نقصد ضيوفه، لمتنا والله نرجع جفوفه. مولد المهدي نقصد ضيوفه، لمتنا والله نرجع جفوفه. يما ابو فاضل صفقة سمعونا، والله يما ابو فاضل صفقة سمعونا. هاي ابو فاضل جينا نتبارك، مولد المهدي بفرحة نتشارك. هاي ابو فاضل جينا نتبارك، مولد المهدي بفرحة نتشارك. سجلنا يا مولاي زوارك، سجلنا يا مولاي زوارك. واحدنا قلبه من العشق داير خلص.